السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، من منا لا يحب أن يكون له صديق وفي من الحيوانات يرافقه في كل مكان أو في المنزل؟ أكيد معظمنا. أنا لا أقصد بالحيوانات كالكلاب أو القطط أو أي حيوانات أليفة، ولكن أقصد بعض حيوانات الغابة. فقد شاع من بعض المشاهير كمايكل جاكسون وكريستين بيل فكرة امتلاك بعض أكثر الحيوانات غرابة كحيوانات أليفة منزلية. ماذا عن شيء أصغر قليلا ولطيف من صغار الأسود أو النمور إلى الضربان؟ هناك بعض الحيوانات اللطيفة والنادرة ستندهش من أنك قد تمتلكها بالفعل، على الأقل في بعض أجزاء العالم. مرحبا بكم. في حلقة اليوم سنقدم لكم بعض البشر ممن أمتلكوا بعض من تلك الحيوانات الغريبة. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الإعجاب والاشتراك في قناتنا، قناة أساطير وأقاويل. معكم أنا محمد البنا، فلنبدأ. حيوان طفل الومبات. الومبيتات حيوانات نادرة، وهي تعتبر من الأنواع المهددة بالانقراض، ومع ذلك لا توجد قوانين تمنع امتلاكها في العديد من البلدان. إذا حصلت على واحد تحتاج إلى التأكد من تدريبهم على عدم العض ومنحهم مساحة كبيرة للطيران، على الرغم من أن مظهرها الضخم هو أبعد ما يكون على شكل طائرة شراعية أو سنجاب طائر. هذه الجرابيات الأسترالية قادرة على الطيران لمسافات قصيرة، فهو يستخدم التهوية المفرطة لتضخيم جسمها في شكل بالون فروي. يمكن أن يتنقل من فرع إلى فرع ومن شجرة إلى شجرة، وعادة ما يكون ذلك تحت جنوح الظلام. وما هو أكثر من ذلك إثارة للاهتمام أنهم يجعلونها حيوانات أليفة. فقط تحقق من هذا الومبت الذي يعتقد أنه كلب. ومع ذلك بالنسبة لكم أو لغيركم ممن يتطلعون إلى تبني أحد هؤلاء الحيوانات اللطيفة المحبوبة، يجب أن تعلم أن الومبتات البالغة يمكن أن تصبح عدوانية وخطيرة في بعض الأحيان، وبالتالي تحتاج إلى تدريبها بعناية واليقظة وأخذ الحذر. حيوان آكل النمل. ما هذا الشيء الصغير اللطيف المسمى بآكل النمل؟ هذا الحيوان هو عضو في عائلة آكل النمل. موطنه الأصلي هي أمريكا الوسطى والجنوبية، وعادة ما ينظر إليه على أنه مصدر إزعاج من قبل جيرانه من البشر، ولكنه حيوان أليف بالنسبة للبعض. ولكن قبل أن تفكر في امتلاك أحد هؤلاء الحيوانات، عليك أن تفكر مرة أخرى. يعتبر آكل النمل من الآكلات التي يصعب إرضاؤها، ولا يأكلان إلا النمل من المنطقة التي ينتمون إليها. ومع ذلك لا يزال بإمكانك امتلاك واحد خارج بيئته الطبيعية، نظرا لأن آكل النمل من الحيوانات النهمة التي تأكل جميع أنواع الأطعمة الأخرى، إلا أنها تتطلب مجموعة متنوعة من الأطعمة لتكون سعيدة وصحية. يحظى آكل النمل التي يبلغ وزنها 10 أرطال بشعبية خاصة، وتجعلها رفيقا محبوبا ومريحا في أجزاء كثيرة من العالم. وامتلاك الوقت والقيام بالاعتناء بواحد ليس بالأمر غير المألوف. لقد مرت 50 عاما منذ أن تم تصوير الفنان غريب الأطوار سلفادور دالي وهو يمشي وبرفقته آكل النمل الأليف في شوارع باريس. طفل حيوان النمر. هل تعلم أن غالبية النمور في الولايات المتحدة تعيش كحيوانات أليفة وليست برية؟ هناك ما يقارب ب3200 نمر يعيش في البرية، وهناك كذلك أحد أكبر تجمعات النمور المملوكة ملكية خاصة في العالم موجودة في الولايات المتحدة، مع ما يقارب ب5000 نمر. بعض هذه النمور مملوكة لمشاهير مثل مايك تايسون. وعلى الرغم من أن الأمر قد يبدو مثيرا في البداية، إلا أن رعاية النمر يمكن أن يمثل تحديا خطيرا. يمكن أن تموت النمور كاملة النضج إذا لم تحصل على الغذاء الكافي، والذي يتكون من 80 رطلا من اللحم في جلسة واحدة. وستحتاج إلى مساحة واسعة لحواية النمور، ويجب أن تصل على الأقل إلى 40 ميلا مربعا. بالإضافة إلى ذلك ستحتاج دائما إلى اليقظة والانتباه. فإذا نظرت إلى النمور الصغيرة ستجدها جميلة ولطيفة، ولكنها عندما تكبر فباستطاعتها أن تفتك بك في أقل من دقيقة. فقد أظهرت الدراسة أن النمور يمكن أن تتعايش بسلام مع البشر إذا لم يكن هناك أي تصرف غبي ممن حولها، مما يجبرها على الهجوم ظنا أنها تدافع عن نفسها. طفل حيوان السلوت أي الكسلان. إن حمل وامتلاك الكسلان وجعله من ضمن عالم الحيوانات الأليفة شيء غريب جدا، ولكن هناك من فعل ذلك من المشاهير مثل الممثلة كريستين بيل. هذه الكائنات التي تعيش على الأشجار بطيئة الحركة لا تقاوم،
خاصة الأطفال أو الصغار منها. إنها في الواقع صغيرة ولطيفة وضعيفة للغاية. تنفجر كريستين بيل في البكاء شفقة عندما تقابل الحيوان الكسلان ذو الإصبعين. الكسلان ذو الإصبعين هي مخلوقات اعتادت على العيش في البيئات البرية شديدة الاستوائية، لا يمكن تهيئها بسهولة من قبل أصحاب الحيوانات الأليفة في العالم الغربي. على الرغم من أن امتلاك الكسلان قانوني في بعض البلدان في العالم، فإن مؤسسة Conservation Foundation Slug الأمريكية حذرت أصحاب الحيوانات الأليفة في أنهم لا يخطئون بحق هذه الحيوانات، لأنها في كونها بطيئة ولطيفة وعليهم أن يبادلوها بالمثل من أجل الهدوء المريح، كما إن لها في الواقع عالية دفاعية، فقد اندمجت مع البيئة وطورت مزيجا للدفاع عندما يشعرون بالتهديد من الحيوانات المفترسة. طفل حيوان اللاما. إذا كنت تشعر بالتوتر والقلق وتبحث عن الهدوء ولا تجده، ففكر في تبني حيوان اللاما الأليف. غالبا ما يستخدم لوكا لاما الرائع كحيوان علاج طبيعي، وهذا هو السبب في أنك تقتني حيوانا أليفا رائعا للعائلة في البلدان التي يسمح فيها بامتلاك واحد بالطبع. فقط احترس من أن يبصق اللاما عليك من مزيجها الممتلئ في المعدة، والذي يمكن أن يكون حمضيا ومؤلما إلى حد ما، وذلك لن يحدث إلا إذا منحتها سببا للشعور بالتهديد. فإن حيوان اللاما الأليف هو حيوان لطيف ونظيف ورعايته منخفضة عموما، طالما إن لديها مساحة كبيرة للتنقل، ويفضل أن يكون لها رفيقا من جنسها بجانبها، لأن اللاما هي طبيعيا حيوانات قطيع، وهذا سبب وجيه لتبني زوج لها من هذه المخلوقات اللطيفة. وعندما يتعلق الأمر بالحيوانات الأخرى، فإن لحيوان اللاما مظهر وكاريزما مثل تلك التي بكلاب الحراسة لإخافة كل شيء غريب يدنو منها. طفل الغزال. قد يقول الكثيرون إنه لا يوجد حيوان رضيع لطيف مثل بامبي الغزال، لكن تخيل فقط مقدار المساحة التي ستحتاجها في الفناء الخلفي الخاصة بك بمجرد أن يكبر. لهذا السبب قد ترغب في اختيار غزال جاك القمر. نشأ في جنوب آسيا وهو نوع صغير، وهذا يجعلها حيوانا أليفا ورائعا. يتم تدجين هؤلاء الصغار بسهولة، ويمكنهم حتى تعلم كيفية استخدام صندوق الفضلات تماما مثل القطط. علاوة على ذلك فهي بالكاد يتساقط شعرها، وهي تتمتع بالاستقلالية إلى حد كبير ومنخفضة الرعاية. يمكن الاحتفاظ بجاك القمر في الداخل أو في الهواء الطلق، والاستمتاع بنظام غذائي بسيط للغاية من الفاكهة والخبز. ربما يكون أفضل شيء عنها هو أن هذه الغزلان ليست خجولة على الإطلاق، وهي حنونة ومحبوبة، ومن المعروف أنها تقضي يومها في متابعة أصحابها أينما ذهبوا. حيوان الضريبان. من يريد أن يمتلك ضريبانا صغيرا ذا رائحة كريهة؟ إليك بعض الأخبار عن امتلاك ضريبان ليس كريه الرائحة كما يبدو. ليس فقط لامتلاكها قانونا في أجزاء كثيرة من العالم، ولكن معظم الضريبان المحليون تم تربيتهم في الأسر، حيث تمت إزالة غدد الرائحة لديهم في سن مبكر جدا، مع كل تلك الرائحة الكريهة من أجسامهم. كل ما تبقى لديك هو واحد من أكثر حيوانات الأطفال المرحة التي قابلتها على الإطلاق. بعض المدافعين عن حقوق الحيوانات ادعت بأن الممارسات اللا إنسانية تجاهها أجبرتها على الانشقاق والهروب، ولن تعيش في البرية إذا ضاعوا. ولكن أي صاحب ضريبان فخور سيخبرك أن الضريبان الذي يتغذى جيدا ويحظى بالكثير من الاهتمام والمودة والانضباط من المحتمل أن لا يرغب أبدا في الابتعاد عن المنزل. طفل حيوان الثعلب. امتلاك ثعلب صغير لطيف ورائع، ولكن ما هو ألطف من ذلك أذنيه الضخمة. ثعلب الفرو هو أصغر سلالة في عائلة الثعالب، وموطنه الأصلي هي الصحراء الكبرى. قد يمتد عمره العادي ما بين 12 إلى 16 سنة تقريبا، مثل الكلب المستانس. علاوة على ذلك ليس لديهم غدة المسك، مما يعني على عكس الثعالب الحمراء العادية بالكاد لديهم أي رائحة طبيعية، فهي ممتعة كما إنها مريحة للغاية وطاقة عالية، وتتطلب مساحة جيدة للتجول. ولكن إذا تم منحهم كامل المنزل فيجب أن يكون لديهم على الأقل غرفة نوم كاملة لأنفسهم. تتطلب هذه المخلوقات ذات الفر والنشط قدرا كبيرا من التحفيز، لذا تأكد من أنك مستعد حقا للالتزام، لأن تربية هذا النوع من الثعالب
تشبه إلى حد كبير تربية طفل من البشر. طفل حيوان الوطواط الأبيض. تعيش الخفافيش البيضاء فريدة من نوعها، ولديها فرو أبيض مميز تماما، وهي نادرة جدا، وهذا يحدث فقط لثلاثة من بين أكثر من 1300 نوع من الخفافيش. لديهم أنف وأذنين صفراء على شكل ورقة، وغشاء أسود على أجنحتهم. هل يمكنك امتلاك واحدة من هؤلاء الخفافيش كحيوان أليف؟ من الناحية الفنية نعم، لكنها مهمة صعبة، فهي تحتاج إلى مساحة كبيرة لمنحها البيئة الدقيقة اللازمة لها. فمن المستحيل أن تبقى الخفافيش الهندوراسية البيضاء على قيد الحياة وهي في الأسر، بصرف النظر عن عدم تلبية كل متطلباتها النادرة للغاية، مما قد يؤدي إلى مشاكل صحية خطيرة. ستحتاج أيضا إلى الوصول إلى مخزون هائل لا نهاية له من التين الفريد من نوعه الذي يفضلونه ويأكلونه. أعزائي المشاهدين، قدمت لكم قائمة لبعض الحيوانات الغريبة التي يمكن اقتناؤها في بعض بلدان العالم. أرجو أن تكونوا قد استمتعتم، فلا تنسوا الإعجاب والاشتراك في قناتنا، قناة أساطير وأقاويل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.